السلام عليكم خوتي، كنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير. اليوم اخوتي كنتواجدوا في تجزئات الشروق. جبتكم هاد الطريف الارض اخوتي، 76 ديال المترو، الشارع ديال 12 مشمش ومقبل، والارض صحيحه. هي فين هي الارض؟ جالسة هي فين هي الارض؟ هي الشارع ديال 12 ديال المترو، ها هو فين هو. تجزئه مسلمة للبناء. تبعوا معايا الفيديو غنوريكم الداخلة التجزئة والخارجه ديالها. بزاف الناس كيوصيوني كيقولوا لي فين جات التجزئة، ما كيعرفوهاش. تجزئه الشروق جات راه قريبه من المدينة بزاف اخوتي. تبعوا معايا الفيديو غنوريكم كلشي بالتفاصيل. طريق الارض هو هذا، الدخلة التجزئة ها هي فين هي الدخلة التجزئة، كيدخلوا لها قريب. هاي قلنا اخوتي الدخلة التجزئة هي هذه، الدخلة التجزئة هي هذه. المقاطعة ديال العوامه، هاد العوامه باردات التاكسيات هنا، كيوقفوا التاكسيات هنا في هذا الاتجاه هذا. فين هو هنايا؟ هنا الدخلة ديال التجزئة، المقاطعة، التاكسيات هنا كيوقفوا. قهوة pharmacie هي فين هي معروفة هنايا. الشارع الكبير الرئيسي هو هذا. الدخلة التجزئة هي هذه. الدخلة التجزئة فين هي؟ الدخلة التجزئة الدخلة ديالها هي هذه. ها الدخلة التجزئة فين هي؟ كنزيدو عا شوية. التجزئة هي فين هي؟ هي فين التجزئة؟ مدرسه كيبنيوها هنايا. الطريق د 30 هي فين هي كتخرج ليهن، ومدرسة هما خدامين فيها كيبنيو هنايا. الا بغيتو شي طريف د الارض هنا كاين واحد طريف الارض فيها 83 ديال المترو، الثمن ديالو 6500 درهم، جا مع الدخلة التجزئة حدا المدرسة. ها فينات طريف الارض هنايا، فيناتي هنايا مع الدخلة المدرسة، الدخلة التجزئة مع المدرسة هنايا قريب. تبع معايا فيديو، راه التجزئة راه كاملة كتبنى تبارك الله. هنا كلشي عطا يدو نبني هنايا، كلشي كيحفر، كلشي كيبني، كلشي خدام، الله يعاونو. تبعوا معايا الفيديو، غادي نوريكم واحد طريق الارض 75 ديال المترو، الثمن ديالو مناسب. هنا خوتي طريق الارض هو هذا فين هو، حنا وصلنا ليلو. الشارع مزيون، هذا الشارع هذا خوتي مزيون، بني مزيون هنايا. المساحة ديالو 76 ديال المترو، الشارع ديال 12 مقبل مشمش، الثمن ديالو مناسب. ما تنساوش تشاركوا معنا في القناة، الله يجازيكم. طيب الارض هو هذا، حنا وصلنا ليلو. وليد الثاني الارض هو هذا، ها هو فين الشارع ديال 12 ديال المترو، النمرة د مولاه مباشرة هي فين هي بدون سمسار، النمرة د مولاه. طيب الارض هو هذا فين هو الشارع ديال 12، التجزئة كاملة كتسبنا تبارك الله هنايا. ها هي، ها هي التجزئة فين هي. طيب الارض هو هذا، طيب الارض هذا جا مقبل اخوتي. طيب الارض جا مشمش مقبل وجا جالس، والارض صحيحه ديال الفرش، الارض ديال الفريشه صحيحه. وفين هو التجزئة هي هذه فين هي. التجزئة الثمن ديالو 5500 درهم للمترو، 76 ديال المترو. السلام عليكم. السلام عليكم خوتي، كنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير. اليوم اخوتي كتواجدوا في تجزئه الشروق، جبتكم هاد الكراج نبيع فيه 72 ديال المترو، مبني بالرخصة وال plan ديالو والمسائل ديالو، كيتباع في حاله الظروف. السيد كان كيبناه واقف على فوقي، واقف على الضاله، والسلعه باقا منزله تما فوقي، اللاجور الحديد كلشي، الرملة كلشي باقي منزل هنايا. كراج وتبقى واقف على الضاله، منين بالرخصة وال plan ديالو المسائل ديالو، من الشارع ديال 12 ديال المترو، جاو في التجزئة في العوامه، الثمن ديالو مناسب اخوتي. ها هو فين هو الكراج، التجزئة مسلمة بين عامرة تبارك الله. الكراج هو هذا، فين هو الكراج؟ الشارع ديال 12 ديال المترو هو فين هو الشارع ديال 12 ديال المترو، جوج بيبان الكراج والباب ديال الزنقة. ها هي فين هي التجزئة عامرة بالسكان، والتجزئه راه ساكنة اخوتي، التجزئة راه ساكنة، الناس ساكنين تبارك الله هنايا. تجزئه عامرة هي فين هي. الخرجه ديالك كتخرج من هنا direct هنا، لا هما كيبنوا مدرسه هنا، الجامع هنا يبنوا ان شاء الله. طريق الارض كراج هو هذا، كراج فيه 72 ديال المترو وفوقي واقف على الضاله. الشارع ديال 12 ديال المترو ها هو فين هو كما كتشوفوا. التجزئة هي فين هي مسلمة نبني. الثمن ديالو اخوتي هذا الثمن ديالو كيطلب فيه مولاه، الثمن دباع دم معقول 70 مليون، 70 مليون، 70 دم مليون. يعني الارض بين الرخصة وال plan ديالها وكيبيعها براس مالها، بين الرخصة وال plan ديالها والمسائل ديالها تما خصك واحد 45 دم مليون، عاد فليتي من واحد 45 حتى 47، واللي باقي ديال البني ديالها، المسائل ديالها. والسلعه القرابة، السلعة ديال الضاله الفوقانيه، راه السلعة ديال فوق الكمال ديالها ديال لاجور، المسائل راه نزلها فوقي. كراج هو هذا، الشهر ديال 12، كراج هو هذا. الثمن ديالو قلنا كيبقى 70 دم مليون، ثمن دم معقول. السلام عليكم، متنساوش تشاركوا معنا في القناه. واللي بغى شي جوج فرشات هنا اخوتي راه كاينين جوج فرشادات، 75 76 ديال المترو، جوج فرشادات كاينين هنايا بحال هيدا. 12 و 12، الشارع ديال 12 و 12، جوج فرشادات كاينين اخوتي. كاينه عندي هنايا هذا هو فين هو. كاين عندي بزاف طروف هنا، 12 و 12. وعندي هنايا واحد جوج محفظين، عندي واحد جوج طروف هنايا محفظين مسجلين المسائل ديالو، جاو لاصقين في الدار، جاو قرابين في الشطر الثاني. ها هما فين ملاصقين في هاد الدار هادي فين هي، واحد فيه 81، واحد فيه 84 ديال المتر، محفظين. ها هما فين هاد محفظين مسجلين كلشي ديالو، ها هما فين هما. واحد فيه 84 متر وياخذ لاصق فيه من جهة اللين فيه 81 متر، جوج طروفه لاصقين بعضيتو، يعني مثلا 88 160، يعني شي 175 ديال المتر، 100 شي 170 متر بيناتهم جبيهم. اللي بغا يشاركهم شي واحد يبنيهم جبيهم ولا شي حاجة. كيفاش هما هادو الثمن ديالهم، اخر ثمن، الثمن دبع الاخراني 7000 درهم، الثمن الاخراني 7000 درهم، حيت مسجلين ومحافظ. وجاو حدا الجامع ومدرسة كتسبنا هنا اخوتي، هنا جاو قدام الجامع ومدرسة كتسبنا هنايا. هادي غتكون جامعه ان شاء الله قرابين يبداو فيها، هادي فيها تبارك الله شي 1000 ديال المترو زيادة فيها. هادي غتكون ها هي هادي غتكون جامع. هذا الطريق ديال العشرين، هادي الطريق ديال العشرين. هادي جامع غتكون هنا، غتكون جامع ومدرسة، وما كيبنوها مدرسه خدامين فيها، كيبنوها هي فيني مدرسه خدامين فيها مع الدخله. والسلام عليكم.